بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها ما شاء الله ما شاء الله، أحسنت وأجملت، بارك الله في صوتك وعملك، ما شاء الله. والآن أن ندعو فضيلة الشيخ محترم جناب نبيل دراز صاحب حفظه الله تعالى، فليتفضل مجزيا مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. الله ما شاء الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا. الله ما شاء الله ما شاء الله. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. ما شاء الله. दाद दें मिस्र से आए हुए मेहमान को, दाद दें। الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. ما شاء الله ما شاء الله. नारे तकबीर, नारे तकबीर। शान कुरान, शान कुरान, इस्तकबाल रमजान। ما شاء الله، بارك الله في صوتك. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات. الله الله، أنت الأستاذ. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي
شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. बहुत खूब बहुत खूब. أحسنت. الذين يذكرون الله قياما وقعودا الله وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. الله ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. الله ما شاء الله. بارك الله في صوتك. أحسنت يا شيخ. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته الله وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. الله الله ما شاء الله. بارك الله بارك الله. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا الله وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ما شاء الله. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. ما شاء الله ما شاء الله. नारे तकबीर नारे तकबीर. बआवाज़े बुलंद नारे तकबीर. जरा हाथों को लहरा के नारे तकबीर नारे तकबीर. इस्तकबाले रमजान शेख नबील दराज. ما شاء الله. ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها الله ما شاء الله. والقمر إذا تلاها الله والنهار إذا جلاها. ما شاء الله. بسم الله الرحمن
شاء الله ما شاء الله، أحسنت وأجملت، بارك الله في صوتك وعملك، ما شاء الله. والأرض وما طحاها ونفس وما سواها الله. ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. عليك ما شاء الله. والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قل أفلح من زكاها. الله ما شاء الله، أحسنت وأجملت، ما شاء الله. قد أفلح من زكاها. الله الله الله. وقد خاب من دساها. الله. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. فكذبوه فعقروها. فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ولا يخاف عقباها. صدق الله العظيم. جزاكم الله خير، ما شاء الله.